قبل الميلاد. هانيبال القرطاجي يحاول المستحيل، يعبر جبال الألب مع جيوشه المرتزقة وفيلته. هدفه الانتقام من عدوه الإمبراطورية الرومانية، مدفوعاً بأحلام الشرف والمجد والإحساس بالواجب نحو وطنه ووالده. الصراع الشخصي الذي سيخوضه هانيبال سيحول العالم الغربي. ينوي هانيبال الذي كان قائداً ملهماً وعبقرياً في ساحة المعركة منع الإمبراطورية الرومانية من الاستيلاء على منطقة البحر الأبيض المتوسط. هذه قصة هانيبال عدو روما. دقائق قبل معركة كاناي. إنها إحدى أعظم المعارك في التاريخ، فلم يرى أحد من قبل ولن يرى مثل هذا الجيش الروماني الضخم. يعلم هانيبال القرطاجي أنهم حضروا في محاولة لطرده من الجمهورية الرومانية. المصاعب كبيرة لكنه واثق من نفسه. سوف تكون هذه اللحظة التي تحدد كل شيء بالنسبة لهانيبال. كرهه المتأصل لروما قاده إلى هذه المعركة. تدرب ليكون قائدا منذ أن كان في 9 من عمره، ولهذا فهو ليس قائدا عاديا. He was a jet plane, he was a nuclear bomb, he's a radical new technology. He inspired his men, he controlled them carefully, he led them. He was a military genius. لآلاف السنوات سيظل القادة العسكريون يصفون معركة كاناي بأنها المعركة الكاملة. كان عدوه يفوقه عددا، ولكن باستخدامه الخطط الذكية استطاع فعليا أن يبيد الجيش الروماني بأكمله. أمام أي خصم عادي فإن النصر سيؤول سريعا له، وسوف تسقط روما. Hannibal was an avenger. Hannibal was a destroyer. Hannibal made Rome tremble. ولكن قريبا سوف يعرف هانيبال أن الرومان مختلفون. هذه الحرب ما زالت بعيدة عن نهايتها. سوف يكون قتالا حتى الموت بين حضارتين متنافستين، بين روما وقرطاج، موطن هانيبال في شمال إفريقيا حيث بدأ هذا الصراع. عندما كان هانيبال في 9 من عمره استسلمت قرطاج في أول حرب دامية خاضتها مع روما. شاهد هانيبال الصغير قرطاج وهي في حالة ذعر كامل، شاهد عملية تعذيب قادتها الخاسرين. عرف أنه يوما ما عليه أن يحارب من أجل قرطاج. كان هانيبال من عائلة باركا، وكان جميع رجال هذه العائلة عسكريين. The Barcas are uniquely important and uniquely uncomfortable in Carthaginian society. They are military geniuses in a society that's not a military society. They are the military in a trading and mercantile society, which puts them to some extent at odds with their leadership, but also, I think, gives them a certain allure, a certain appeal.
الآن رأس العشيرة وهو والد حانيبال عاد من الحرب. أميلكار باركا كان أفضل قائد في قرطاج، كرس حياته للدفاع عن الحياة الكريمة فيها. قبل الحرب الأولى مع الرومان كانت لقرطاج حضارة مزدهرة وعريقة منفتحة على البحر. بازدهار التجارة فيها استطاعت أن تسيطر على المنطقة الغربية من البحر المتوسط. بعد ذلك بدأت روما عمليات التوسعة العسكرية القاسية. أولاً غزا الرومان الأراضي الإيطالية، ثم زحفوا أقرب وأقرب نحو قرطاج على الساحل الشمالي لإفريقيا. قبل ولادة حانيبال ب13 عاماً احتل الرومان مقاطعة تابعة للقرطاجيين في صقلية. قاد والد حانيبال المعركة. شاهد أميلكار الآلاف يموتون ولكنه لم يخسر أي معركة. ثم استسلم تجار قرطاج فصعق أميلكار. Now, as far as he was concerned, the government at Carthage gave in when they hadn't really lost the war. So he's bitter because he feels betrayed at home, but also he's got that animosity against the Romans because he has spent a large chunk of his life fighting them. كان أميلكار يعرف أكثر من غيره الخطر الكامن في وجود الرومان الذين يكرههم كرها شديدا على عتبة داره. Hamilcar, unlike many in the Carthaginian Senate, understands that Rome will expand and take over the entire Mediterranean. He knows that the cost of that will be the life of Carthage, and he is determined to do what he can to stop it. لم تنتهي حرب أميلكار بعد. كان يخطط لتشكيل جيش جديد ليتغلب على الرومان. وكانت حرب حانيبال على وشك البدء. قام أميلكار بتقديم الأضاحي إلى آلهته ليباركوا مهمته الجديدة. خطط أميلكار لترك إفريقيا بحيث يجمع جيوشه في إسبانيا بعيداً عن عيون روما المتطفلة. كان ينوي أن يأخذ حانيبال معه. He's growing older. Life expectancy was short. He is fighting, which is dangerous. He needs a successor. He needs to pass this mantle to his firstborn son Hannibal. طلب أميلكار من ابنه حانيبال أن يقسم قسما مقدسا بأن يكره روما إلى نهاية حياته. القربان اللي هديناه لك باش تحقق لنا أيام سعيدة. بهذا القسم البسيط أدخل أميلكار ابنه حانيبال في مجال عمل العائلة، وهو قتل جميع الرومان. أقسم قدام بعد حموم اللي عمرك ما تعطيشنا بالروما. أقسم أن لا أكون صديق روما. The oath of enmity towards Rome resonated in his mind and in his soul. It became what defined him. في عمر 9 فقط كان مستقبل حانيبال واضحا جدا. مثل والده حياته كلها سوف تكون مكرسة للحرب ضد الرومان. ذهبت عائلة باركا إلى إسبانيا مع المرتزقة الأفارقة التابعين لأميلكار. هناك بنى أميلكار مدينة قرطاج الجديدة وأسس إمبراطورية جديدة، وكانت مقر التدريب العسكري لحانيبال. شاهد والده وهو يستغل ثروة إسبانيا لينشئ جيشا جديدا سوف يقوده حانيبال يوما ما إلى روما.
Although the Barcas are primarily involved in building an empire for Carthage in Spain, it's always part of their purpose to build up an empire that can be used against Rome, at a minimum for defense and, if necessary and feasible, for offense. Because I think the Barcas believe that Carthage can never be secure as long as the threat from Rome is out there on the horizon. وصلت إلى روما تقارير تبين مدى قوة عائلة باركا الآخذة في التوسع في إسبانيا، وكان لابد من عمل شيء فوراً لإيقاف تلك النشاطات. قررت عائلة رومانية قوية وطموحة أن تقود الحرب، وأصبحت العدو اللدود لعائلة باركا. عائلة سكيبيو سوف تطارد حانيبال طوال حياته. There isn't room for two great empires in the Mediterranean. But in a certain sense, the war between Rome and Carthage boils down to a war between two families, the Barcas versus the Scipios. في إسبانيا بدأت عائلة باركا تجهز نفسها للمواجهة المحتومة مع روما. معا أنشأوا جيشا سريع التحرك متطورا وسابقا لعصره بسنوات عديدة. The Barcas stand for intelligence in warfare. They are the opposite of brutes. The Barcas always stand for unconventional tactics, for very ambitious tactics. They are the thinking man's generals. أما بالنسبة لحانيبال فإن الحرب أصبحت أسلوب حياته. تعلم كيف يستخدم أغرب الأسلحة في قرطاج وأقواها، وهي فيلة القتال. تم إحضارها من إفريقيا الوسطى والهند، وكانت جزءاً مهماً في الحروب التي خاضتها قرطاج لعدة قرون. تم تدريبها لاختراق صفوف العدو، فكانت تدخل الرعب في نفوس فرسان العدو الذين لم تكن أحصنتهم ألفت رائحة الفيلة من قبل. ولكن هذا السلاح الغريب لم يكن من السهل السيطرة عليه، وكان خطراً على الفريقين. Elephants have their problems. You had to train them very, very hard and over a long period if they were going to be effective. Because obviously, naturally, elephants don't plunge into the middle of a battle with noise, with missiles coming at them, with all these strange colors and sights and everything whirling around. So elephants can get frightened, and if an elephant gets frightened and panics, it'll quite possibly stampede back at your own army. رغم هذه المخاطرة إلا أن فيلة عائلة باركا كانت سلاحاً مرعباً ورمزاً يفخرون به، يبين قوة قرطاج وعظمتها. The elephant epitomizes almost unimaginable strength, power, antiquity. In the Carthaginian mind, the elephant is an extraordinarily potent symbol of what makes us, Carthage, special. كان يتم صقل ملكات حانيبال ليساعد والده على تصحيح الأخطاء التي حصلت في الحرب الأولى مع روما. لكن لم يتمكن أميلكار من تذوق حلاوة الانتقام. كان على حانيبال أن يحارب الرومان بمفرده. قبل أن يتمكن من قيادة المعركة الكبرى ضد روما، قتل أميلكار باركا في معركة بينه وبين الثوار الإسبان. الآن أصبح على حانيبال أن يحقق القسم الذي أداه وحلم والده أيضا. The death of his father was a trauma so profound that he allows it to take him over, and he becomes obsessed with succeeding in his father's end, which is inevitably the destruction of Rome as a means to the salvation of Carthage.
في السنوات التالية كرس حانيبال حياته لتحقيق حلم والده. عندما أصبح في عمر مناسب استولى على الآليات الحربية التابعة لعائلة باركا. مع مرور الوقت سيقود جيشه إلى روما. كان حانيبال قائدا ومحاربا بالفطرة. كان جنوده يحبونه، وكان مصمما على الثأر وعلى المجد. We might imagine that he thinks of himself not only beginning a military campaign, but also a personal epic. This is not just his chance to win battles, it's his chance to win immortality, undying glory as one of the greatest generals and conquerors of all time. سريعا تمكن حانيبال من تحقيق الوعد الذي أعطاه، وأجبر روما على الركوع. بعد عدة سنوات من التدريب ومحاربة الثوار الإسبان، كان حانيبال وجيشه الفريد من نوعه من المرتزقة جاهزين لمواجهة روما. It's all very well fighting against these Spanish tribes, defeating some people with a name that no one can pronounce in a town that no one's ever heard of. Rome is the great rival, and Hannibal is going to strike at the heart of the Roman Republic and its power. This means in the first place that he's determined to fight the war in Italy. When the Romans lose a battle, it won't occur off the coast of Sicily, it will occur on their doorstep. الآن كل ما يريده حانيبال حجة ليخوض حربا مع روما. في روما كانت عائلة سكيبيو ومجلس الشيوخ يشعرون بالقلق الكبير إثر التقارير التي وصلتهم عن الجيش الذي يقوده حانيبال. قرروا أن يعرضوا قوة روما عن طريق تشكيلهم لتحالف مع مدينة تقع ضمن منطقة حانيبال. إنها مدينة ساغونتوم. What the Romans are saying to the Carthaginians is, heads I win, tails you lose. If we want to treat the Saguntines as allies, we will. And if we don't want to, then we won't. But we're the ones who set the rules, and you have to dance to our tune. Now, if you're Hannibal, and you see this, you see that the Romans are interfering in your sphere, that the Romans are playing a head game with you. He cannot let the Romans have their way with Saguntum. استثارت روما غضب الرجل غير المناسب في الوقت غير المناسب، فقد أمر حانيبال جيشه بتطويق مدينة ساغونتوم. صعق الرومان من جرأة حانيبال وأرسلوا مندوبا إلى إسبانيا لإعطائه فرصة أخيرة للتراجع. في مشكلة كيف احتليت ساغونتوم؟ تعرف اللي ثم ميثاق يربط ما بين روما وقرطاج. He probably wasn't that surprised when this Roman embassy turned up, though he may well have been annoyed by the arrogance of the Romans. Hannibal may have been trying it on. He may have wanted to see just how far can I go? How much can I show the Romans, look, we are strong now, I have a big army, I'm not afraid of you anymore, I can fight you if I want to. So don't try and push me around in Spain. Spain is not yours. Spain is dominated by Carthage. And we can do what we like here. رفض حانيبال أن يتراجع أمام التهديد الروماني. لم يتمكن والده من الانتصار على الرومان، ولكن حانيبال الآن أكثر ثقة بنفسه. لقد تغيرت الأوضاع كثيرا. Unlike his father, he has the advantage of being ready this time. He's got an army, he's got a very powerful base in Spain, and this time he feels able to stand up to the Romans. If there was ever a time for a rematch, that time is now. هاجم حانيبال مدينة ساغونتوم الإسبانية. لم يكن يقاتل الرومان، ولكنه كان يفعل ذلك بشكل أو بآخر. كان الأمر غير رسمي، ولكن حانيبال بدأ الحرب مع الرومان.
I think it was always his intention to sack Saguntum. Rome could not tolerate and would not tolerate that sort of insult to its sovereignty, to its power, to its status. Hannibal had burnt his boats. أما بالنسبة لحانيبال فإن ساغونتوم كانت البداية فقط. انتهى من إسبانيا والآن روما تنادي. Victory at Saguntum effectively seals Hannibal's fate, because it does mean that a war is going to happen. But he must have realized that this was a major enterprise that would take several years of his life and require huge effort, huge resources. The odds are that since he's been preparing for this, that he was actually quite excited about the prospect. سوف يحقق حانيبال حلم والده. إنه غزو هائل لإيطاليا ليسبب الفوضى والإهانة لروما. Hannibal is a man of vision. This is his moment. The road is open, and now is the chance for him to begin the Great Crusade. تدمير المدينة الإسبانية كان الخطوة الأولى في طريق حانيبال إلى روما، ولكن ليطلق حملة غزو كان يحتاج إلى إعلان رسمي للحرب من موطنه في إفريقيا، قرطاج. في قرطاج كان القادة يعلمون أن حانيبال سبب لهم الكثير من المتاعب بسبب الخصومة مع جيرانهم العدائيين. الآن ينتظر المجلس الحاكم سفير روما. مع أن القرطاجيين كانوا يكرهون روما إلا أنهم كانوا يخافون قوتها العسكرية. هدد السفير الروماني بالحرب. The embassy was in a very bullish mood. They were quite willing to offer the Carthaginians war over this. They weren't going to keep negotiating. It was a simple thing. You either stop this, you either give us what we want, or we will fight you again. طالب الرومان قرطاج بأن تسلمهم حانيبال، ولكن حانيبال لم يكن تحت سيطرته. Carthage had created, without meaning to, this huge power in Spain, led by Hannibal, who they didn't really know, who had some kind of mission and purpose in life that they didn't really understand. But this army was not in their payroll. They were not on the books. Should we make peace with Rome after Saguntum? Well, probably. Can we make peace with Rome? No. Oh my goodness. وجه لهم السفير إنذار: إما حانيبال وإما الحرب. The Carthaginians look at him and say, you choose. Because to some extent, they don't believe what they say matters. They believe this is a charade. They think the Romans are determined on war, and the Romans are going to push Carthage into war no matter what. كان حوض البحر المتوسط لا يتسع لكليهما. أصبح الأمر رسميا، إنها الحرب. في إسبانيا كان حانيبال قد بنى جيشه. لابد من الحرب يا سيدي. والآن انتهى من إعداد الخطة لغزو جمهورية روما. إنه يعرف الطريقة التي سوف يحدث بها الرعب الأكبر في روما. His plan is to defeat Rome. How am I going to do that? Well, I've got to take them by surprise. How do I do that? Across the gate, the door that they can't possibly expect, the Alps. جبال الألب
هي أعلى سلسلة جبال في أوروبا، ولكن بالنسبة لحانيبال هي مجرد بوابة خلفية لإيطاليا. عبوره مع الجيش قد يكون قاتلا، لكن بالنسبة لحانيبال فإن أثره على روما وعلى سمعته الخاصة يستحق هذه المجازفة. We must imagine that he wants to cross the Alps because they're there, because nobody has ever done this before, because this alone will win him a place in the history books. خطط حانيبال لأن يكون هجومه المفاجئ مدمرا أكثر، وأن تكون الرحلة أصعب بأخذه لفيلة القتال معه عبر الجبال. It's worth speculating that one of the reasons that Hannibal was so insistent on taking elephants with him was that he could say to his men, look, if the elephants can do it, you can do it. And if we can bring these elephants to Italy, elephants of all things to take over the Alps of all places, then we can do anything. غير مدركين أن حانيبال على وشك مهاجمة إيطاليا، كان الرومان يجهزون لمحاربته بكل ما يمتلكون من قوة. اختار مجلس الشيوخ قائده ليرسلوه لمواجهة حانيبال، سكيبيو. كان واثقا جدا. كان باستطاعة روما أن تجهز عددا كبيرا جدا من القوى البشرية من الجمهورية نفسها. كان يعتقد سكيبيو أن هزيمة هذا القرطاجي الصغير ستكون سهلة وسريعة. كان يريد أن يأخذ جيشه ليسحق حانيبال في إسبانيا. Rome is going right from the beginning for a direct solution to the problem. We will win this war by the quickest, simplest route. We will go to the heart of the enemy's strength and we will beat them there and force them to give in. Now Hannibal has decided to do exactly the same thing. He's going to Italy and he's going to Rome with his army. But the Romans, from their plans, quite clearly had no inkling that this was what he was going to do. في إسبانيا كان حانيبال يجهز نفسه لمغادرة قرطاج الجديدة ليواجه هو وجيشه رحلة خطيرة. جمع جيشه المؤن من الأحذية والملابس الشتوية. إنهم بحاجة إلى كمية هائلة من المؤن لهذه الرحلة. بينما كان حانيبال يحضر نفسه، تلقى أخباراً من كشافته بأن بعض القبائل المعادية ستحاول الوقوف في طريقه. مع أن حانيبال قد وضع الخطط الدقيقة، إلا أنه كان يعرف أنه يجازف مجازفة كبيرة. I think if we had been able to sit down with Hannibal and said, Hannibal, it's a brilliant plan, but surely you recognize that it might not work. I think Hannibal's answer would have been, I'm a risk taker, and maybe it won't work, but maybe it will. And isn't it better to have dared and failed than never to have dared at all? ترك حانيبال إسبانيا في ربيع عام 218 قبل الميلاد. تقدم جيشه بشكل سريع. قطع الطريق عبر البيرينيز وعبر جنوب فرنسا، وبعد 4 شهور فقط وصل إلى جبال الألب. لم يرى حانيبال أي شيء كهذا من قبل، لكن خلف هذه الجبال يقع الهوس الأكبر في حياته. روما. Rome had humiliated his father, had humiliated Carthage, humiliated the Barca family. This was it. Hannibal was going to show him. شعر حانيبال بصغر حجمه أمام العلو الشاهق لسلسلة الجبال الأوروبية، ودخل إلى جبال الألب في أواخر شهر أكتوبر تشرين الأول.
كان وقتا خطيرا لعبور جبال الألب، فقد كان الجو في الممرات المرتفعة غير مستقر. العواصف والانهيارات الثلجية يمكن أن تجعل المرور مستحيلا، لكن حانيبال كان مصمما على مفاجأة الرومانيين، ولا يمكنه أن ينتظر حتى فصل الربيع. Invading Italy unexpectedly across the Alps was what Hannibal was born to do. It was his destiny. It was a master stroke. لكن سرعان ما اكتشف حانيبال أن عبور الألب سيكون واحدا من أصعب المسيرات إلى الحرب في التاريخ، ودفع ضريبة عالية من جنوده، حتى ثقته بنفسه اهتزت. كلما تسلق حانيبال عاليا كلما ازدادت الأوضاع سوءا. يجرؤ أحد من قبل على أخذ جنوده وفيلته عبر جبال الألب. كان حانيبال غازيا في أراضٍ خطرة وعدائية. These people were going into the unknown, and so as it got colder, as the wind blasted them, as elephants, huge elephants, plummeted to their death in deaths into these ravines, as people got frostbite and their toes hurt and everything hurt and their bellies grumbled, morale must have been the greatest difficulty the army faced. احتار حانيبال ما الطريق الأفضل لكي يسلكه. في الكثير من المناسبات اضطر الجيش لإعادة التفكير في مساره. قام بتعيين أفراد من القبائل التي تسكن في جبال الألب ليدلوهم على الطريق. Hannibal could never have crossed the Alps if he had not gotten intelligence from the Gauls of where the appropriate pass was. But Hannibal is successful with some of the Gauls, getting them on his side, and not successful with others. كانت بعض قبائل الألب عدائية، لم تكن في صف حانيبال ولا في صف الرومان. جميع المحتلين كانوا أعداء بالنسبة لهم، ومثلوا فرصة جيدة للنهب. هاجمت قبائل الألب جنود حانيبال لعدة أيام، فقتلت منهم الرجال والحيوانات وسرقت المؤن القيمة. خاض حانيبال الكثير من المناوشات بينما كان يشجع رجاله على الاستمرار في التقدم. لا يمكن لشيء أن يوقف هجومه على روما. في روما كان المجلس لا يزال في انتظار أن يقوم سكيبيو بتدمير حانيبال في إسبانيا، ولكن الأمور لم تسر كما كانوا يأملون. كان سكيبيو وأسطوله في طريقه إلى إسبانيا عندما علم أن جيش حانيبال مر من الطريق الآخر نحو إيطاليا، ولأنه كان يطمع بالمجد وبشرف أن يكون أول من يقاتل القرطاجيين، قام سكيبيو بمعارضة أوامر مجلس الشيوخ وعاد مسرعا إلى دياره. إن وصل حانيبال إلى إيطاليا فإنه سوف يجد سكيبيو في انتظاره. واستمر حانيبال في مسيرته. بعد 9 أيام فقط وصل حانيبال إلى أعلى ممر. أخذ جيشه إلى ارتفاع يصل إلى 8000 قدم، لكنه دفع ضريبة عالية جدا بمحاربته لقبائل الألب ولوعورة الجبال. كان رجاله يموتون من الجوع والتعب والإحباط. كان حانيبال يرى إيطاليا أمامه.
حاول أن يرفع معنويات جنوده بتذكيرهم بالثروات والمجد الذي ينتظرهم في روما. Hannibal takes his men to a place where there's actually a view. He then says, there it is. This is what we've come for. This is the promised land. We just need to go down now and take what we have earned. لكن بدأ الثلج يتساقط بكثافة. The most monumental blizzard they have known hits them. They go to sleep shivering, if they can, they're so cold. They wake up covered with snow, ice in their beards. Every breath is a pain, it's so cold. Their lungs are seared. Many of them, if not most of them, have frostbite. أمضى حانيبال العديد من السنوات وهو يجمع جيشا ليأخذه إلى روما، والآن ها هو يموت من البرد أمام عينيه. ما أبقاهم مستمرين هو قوة شخصيته فقط. By the time he'd come this far, there was no point turning back. It was further home than it was to his objective of Italy. And it's probably the greatest trial he faces before he actually meets the Roman army in battle, is just to keep that army moving, to make sure that people don't give in. ساءت الأوضاع أكثر فأكثر، وانهار المزيد من الرجال أمام موجات البرد الشديد. شارك حانيبال رجاله الخوف والمشقة. أصبح عبور جبال الألب لا يعني لهم الوصول إلى روما، بل أصبح يعني لهم البقاء على قيد الحياة. Towards the end, I think Hannibal's looking at a 24-hour time span. He'll promise his men anything, he'll tell his men anything, but just get down from the Alps with everyone you've got left. أخيراً وصل جيش حانيبال إلى شمال إيطاليا وهو في حالة يرثى لها. كان الجنود يعانون من الجوع ومن نقص كبير في العدد. قدرة حانيبال على العبور مع جيشه عبر جبال الألب أثبتت مدى عزمه وبرهنت أنه بالفعل قائد عظيم. اصطحابه للفيلة جعل منه أسطورة.
imagine those first Roman scouts, their eyes bulge. They see elephants. They see this strange army. And they say to their commanders who pass the message on, "Excuse me, sir, there appear to be elephants north of us." And the commander says, "Are you drunk? This is impossible." دخل 46,000 رجل إلى جبال الألب وبقي منهم 26,000 فقط، ولكنهم كانوا مقاتلين أقوياء وأشداء جدا. The army he took into Italy, they may have been tired, they may have been exhausted, they may have been frostbitten, but they were damn good. They'd survived a 1,000-mile trek. They'd fought tribes so many times getting to Italy. They'd crossed the highest mountains in Europe. If ever there was an army worthy and capable of taking Rome, this was it. خسر حانيبال 20,000 رجل في جبال الألب، ولكنه كان متأكدا أنه سوف يغزو روما. لقد بدأ الآن غزو حانيبال للجمهورية الرومانية. وصل حانيبال إلى إيطاليا وكان يتوق إلى مقاتلة الرومانيين. لم يعد قادرا على الانتظار أكثر من هذا. بعد أسابيع من وصوله إلى شمال إيطاليا، صادف حانيبال مجموعة من الفرسان الرومانيين بالقرب من نهر تيكاينوس. قاد سكيبيو الجيش الروماني وتمكن من العودة إلى إيطاليا في الوقت المناسب ليقاتل حانيبال أولا. If Scipio can meet and beat Hannibal now, then Scipio is going to get the glory for it. So he wants a quick victory. He is not afraid of the Carthaginians. Hannibal is also confident. He knows and trusts this army that he's been fighting with for such a long time. كان جيش حانيبال مدربا جيدا على الحرب المتنقلة، وقد داروا حول الرومان. أصيب سكيبيو إصابات بالغة ولم يتمكن من إحراز المجد والانتصار على حانيبال، لكن يوما ما ابنه سكيبيو الصغير سيحقق هذا. I think young Scipio would have looked back at the Battle of Ticinus as a wake-up call. It was also a first chance for him to get a taste of Hannibal's tactics. This is his first taste of the legend. احتفل حانيبال بالنصر الأول له على الأراضي الرومانية مع أخيه ميغو. Initially, he allows the psychological effect to resonate. Hannibal is here. Hannibal has crossed the Alps. لكن لم تكن جميع الأخبار جيدة بالنسبة لحانيبال. كانت الفيلة على وشك الموت قبل أن يتمكن من استخدامها. The elephants are probably the most overrated part of Hannibal's army. We always talk about them, and what people tend to forget is they died. Hannibal brings them all the way from Spain, through southern France, over the Alps, and then they all die. علم حانيبال أن روما حشدت آلاف الجنود وهم في طريقهم إلى الشمال لإيقافه. كان في ديار الأعداء وكانوا يفوقونه عدداً.